شباب خبر عاجل، فتحت مكتب زواج بألمانيا، يعني قياس اللي بدك اياه موجود بالمكتب. يعني انت مثلا بدك تتزوج، تروح هنيك تسجل مواصفات اللي بدك اياها. شوفوا مواصفات، تكتب مواصفات مثلا قديش طولها، قديش وزنها، سمينه ولا نحيفه، اللي بدك اياه سجل وتجي على البيت. يومين ثلاثة رح يلاقوا لك عروس على كيفك. واذا بنت كمان بده يتجوز يروح هنيك كمان بالمكتب يكتب مواصفات اللي بده اياه، انه شاب حلو عم يشتغل ولا عنده عم عايش على ال Jobcenter ولا عم يشتغل، كل شيء مواصفات بدك اياه سجل ترجع على البيت. يعني حتى الزواج صار على اونلاين، يعني بالفعل مكتب شيء فاخر على الاخر، يعني ما كان بوقتنا موجودة هيك شيء. يعني مكتب اللي بده يتجوز لحقوا حالكم، مواصفات اللي بدك اياها اونلاين، حتى اذا ما في داعي تروح، يعني فيك تسجل اونلاين، يعني عنده برنامج يمكن كمان تسجل اونلاين قياس اللي بدك اياه. يعني اول مرة فتحت، اخيرا فتحت مكتب زواج، يعني بالفعل شيء فاخر على الاخر. اكتبوا لنا بالتعليقات فاخر على الاخر ولا لحقوا حالكم، لانه يمكن هنيك يصير زحمة. قياس اللي بدك اياه موجودة، شو قياس بدك اياه؟ وتحياتي لكم.